السلام عليكم. فترة شهر 11 بتكون من أصعب الفترات اللي بتعدي على طلبة الجامعة، وده لأن من شهر 11 لشهر 1 وإحنا بنبدأ امتحانات، مرورا بداية من امتحانات الميد، مرورا بامتحانات العملي، ختاما بامتحانات الفاينل. وهنا الطلبة بتنقسم لنوعين، النوع الأول النوع اللي بيذاكر أول بأول، وده ما فيش منه خلاف، يعني ما فيش منه نقدر نقول إن هو يعني طلب مستحب، يا ريت نبقى زيه بس. والنوع الثاني اللي مقضيها السوشيال ويوتيوب وفيسبوك. لكن في نوع ثالث بيظهر، والنوع الثالث ده يعني بيكون ميكس ما بين الاثنين. ممكن تكون كان بيذاكر مثلا او عايز يذاكر، ولكن هو بيقعد على الفيسبوك او بيقعد على اليوتيوب وجاي يتزنق في النص. والنوع ده بيظهر عليه اعراض ستريس او اعراض توتر. عايز تعرف الاعراض ازاي بتحصل؟ كبر الشاشه وركز معايا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، معكم عبد الرحمن حمدي، دي قناه كونتنت كريتور. ركز معايا في النقطه اللي انا هقولها دي. طيب هذا التوتر ايه تاثيره على الجسم؟ ازاي بيحصل؟ اول حاجه عندك ايه؟ عندك المخ بيبعت اشاره القدره الكظريه، بيقول لها الشخص ده مثلا قلقان، او الشخص ده غضبان، او الشخص ده ايا كان حالته النفسيه ايه، بيقول لك ابدا افرز الهرمونات بتاعتك. تبدا تطلع الادرينالين والنورادرينالين للجسم كله. الادرينالين والنورادرينالين راحوا للقلب، بيعملوا ايه؟ بيعملوا انكريز او زياده في عدد ضربات القلب، بيزود ضغط الدم. تمام؟ مع زياده ضربات القلب وزياده ضغط الدم ممكن تحصل عندك انه ممكن الشخص يبقى مريض ضغط اصلا، ممكن تجيله جلطه. تمام؟ كذلك المثل عنده مثلا بيحصل له اعراض امساك، لان الادرينالين ده بيعمل ديكريس او تقليل للانتستينال موتيليتي، بيقلل حركه المعده، حركه الامعاء. كذلك المثل بيعمل حاله من اضطراب النوم، انسومنيا. يعني الشخص مثلا غضبان او قلقان فيروح يقول لك ايه، انا هشرب كوبايه قهوه او كوبايه نسكافيه. تمام؟ يبدا يشربه. دي مصادر ثانيه للزياده. دول بيروحوا للغده الكظريه. كذلك المثل بيبعت للمخ، بيبعت اشاره يقول له اخذنا احنا مصدر الطاقه، خلاص زود عندك، زود الافراز، تزود اكثر، بتعمل لك حاله من اضطراب النوم. يعني انت عندك مثلا في طلبه في فتره الامتحانات تيجي عندهم اوقات ما بيناموش اساسا. يعني انا عندي صديق لي في فتره الامتحانات كان يمكن يقعد 3 ايام ما بينام غير 3 4 ساعات، وكذلك مثل صديق ثاني. يعني ضغط التوتر ده كله، التوتر الشديد والكافيين والنسكافيه، والكافيين اللي بيكون في القهوه والنسكافيه والشاي كان بسبب لهم اضطراب في النوم. كذلك المثل ممكن يسبب زياده في الوزن. يعني تخيل واحد كده ما شاء الله، يعني ايه، غضب، اتضايق كده، متضايق زياده، يحس ان هو نفسه يعرف يبدا ياكل، يفتح نفسه شيء، والله غلط. ماشي، هل بيعمل حاجه تاني ولا هو بس دي الاعراض؟ لا، بيعمل حاجه تاني. خلاف انه بيقلل الموتيليتي بتاع الانتستينال موتيليتي، بس دي الامعاء الدقيقه بس. لا، بيزود. يعني شوف الكلام بيقول لك ان هو بيزود حركه الامعاء الغليظه. تعالى بص دي كده، دي حركه الامعاء الغليظه عاديه. يبدا الاكل يمر فيها، بعد كده تضغط تسحب منه الاملاح اللي الامعاء الدقيقه ما سحبتهاش او ما اخذتهاش كلها، هذا جزء وساب الجزء، وهي تسحب الباقي وتطلع بره الجسم الفضلات. ولكن مع زياده الحركه دي لا، انت مش بيلحق اصلا. فلذلك اغلب الاملاح واغلب العناصر الغذائيه اللي كان المفروض يتم امتصاصها عن طريق الامعاء الغليظه بتطلع بره الجسم، والنتيجه تلاقي الشخص اللي عنده دياريه مثلا او اللي عنده اسهال يقول لك انا حاسس ان انا مهبط. طب انت مهبط، انت اغلب الاملاح اللي انت كنت محتاجها فقدتها. ولذلك حتى احنا في البيطري، عندنا في الطب البيطري، لما بيحصل حيوان عنده دياريه بنبدا نعالجه بنديله محاليل لنعوض له الفاقد في الاملاح. انا اتصرف ازاي؟ اول حاجه تمنع الكافيين، يعني ما تشربش شاي والقهوه والنسكافيه تقول انا عايز اسهر، لا. تمام؟ ثاني حاجه ممكن تمارس الرياضه عشان تخفف الضغط اللي عليك، ضغط الاعصاب اللي انت فيه ده انت محتاج انك انت تخففه. ايه تاني؟ عندك ممكن تحاول تنام فترات. تقول انا بقول عندك عندي ارق، تقول لي روح انام، اقول لك لا، اهدى اسمعني. اول حاجه ما تجيش تنام في النهار، يعني حتى لو مش قادر تنام مثلا ما تنامش في النهار، اعمل اي حاجه. حتى لو هتلعب، شوف، حتى لو هتلعب هتجي على اخر الليل الساعه 9 او الساعه 10 تكون خلاص جسمك فصل، هتنام من التعب، هتنام مش هتحس. ودي نصيحه من صديقي اللي عنده ارق. يعني هو قال لي نصيحه لما كنت بكلمه، قال لي لا، انا لما باجي زي كده بقعد صاحي النهار كله عشان اقدر انام بالليل. اخر حاجه نصيحه طبيه، ولكن النصيحه زي ما بقول ايه، حلوه حته التنميه البشريه دي. تمام؟ اخر نصيحه لازم تعرف ان الفتره دي هتعدي ايا كانت، هتعدي. فانت ما تضغطش نفسك في الفتره دي. يعني انت بص على اللي حواليك، يعني انت شوف اللي حواليك، شوف الناس اللي اكبر منك. اللي اكبر منك الحمد لله نجحوا وعدوا واشتغلوا.
انت لو فتره امتحانات، لو انت عندك ضغط شغل وهنا عارف ان الفتره دي هتعدي، يعني ال8 ساعات بتوع الشغل او ال10 ساعات مصيرهم هيخلص وهتروح. انت طالب امتحانات بقى، هقول لك حاجه، السعي اهم من النتيجه. انت مطالب انك انت تسعى، النتيجه دي مش بايدك خالص، انت مفيش في ايدك نتيجه، انت في ايدك سعي، في ايدك انك انت تذاكر. خلاص ذاكرت ودخلت الامتحان حليت، خلاص مش مستاهله اي حاجه من التوتر اللي انت كنت فيه ده. بس والى هنا ينتهي حلقه النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.